موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League، لكن اليوم راح نلعب ماوس. هذا ال keyboard مشوار اشيل يا شباب، لان اسلاك و cable management عندي ما شاء الله تبارك. احد ينظرني. في ناس يقولون مقطع setup، نبغى مقطع setup، ايش رايكم؟ هل تبون ولا ما تبون؟ إيه تبون مقطع setup؟ سويت مقطع setup قبل وبعد، اول setup لي، ثاني setup لي، ثالث setup لي، ورابع setup لي. لا اصبر، اول ثاني ثالث. ايه فلت ام انا كل شوي setup، ايش فيه؟ قبل ما نبدا المقطع لا تنسون like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، اهم شيء خلونا نوصل 800,000، والله العظيم 770 عجزنا نطلع منها، اذا طلعنا 771,000 كذا اكون شاكر لكم بصراحة. موقع Rocket League Exchange، تبغى تضبطني، تبغى تسعدني، تبغى تفيد نفسك، موقع Rocket League Exchange في الوصف. ال credit عندهم ارخص من اللعبة، انت كذا مستفيد، انا مستفيد وانت مستفيد. اذا تبغى تشتري شيء من اللعبة اشتري credit من موقع Rocket League Exchange، بعدين اشتري من اللعبة، اذا راح من اللعبة راح تلقاه موقع Rocket League Exchange، فهمتوا؟ زي ال Aston Martin حاليا يعني لو تشوفون الحين item shop هذه هي، طبعا انا كانت عندي اللي على اليسار، لكن شوفوا ايش نزلوا. فاذا تبون مقطع عنها من الصفر علموني عشان اشتريها، وما ادري متى بتروح صراحة للاسف يعني. المهم اكتبوا لي تحت في الكومنتات تبون مقطع من الصفر فيها. بسم الله وعلى بركة الله. راح نلعب اليوم mouse keyboard زي ما قلت لكم. طبعا انا ما العب mouse keyboard ابدا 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 في Rocket League، اقصى شيء لعبتها في Rocket League mouse keyboard ما اكمل نص game فيه، اجرب كذا بعد خلاص جيب اليد وين اليد، ما اعرف اطير، ما اعرف اسوي شيء. 2 v 2 ان خوينا صار اسبك مني GG، ان صار خويي والله carry ميري، لا ميري هذا وش carry. انا اشرب قهوة بس مخي انا مصدع شوي. اصبر خلنا ناكل، خلنا ناكل شوي شوي يا صديق يا الله يعين خويي، والله الله يعينه. الله تكفى تكفى، هدف، يوه هدف، لا شيء ما اعرف امشي انا، هدف يا عيني. nice shot، شلون اكتب nice shot؟ شلون nice shot شباب؟ العب بس العب. بسم الله. طبعا ما اقدر اشيل ال ball cam ابدا. يا عيني يا خوي، اسطورة يا خوي. close close 1 close 1. الله علي، الله ما ادري شو سويت يا شباب. الله يلعب يا خرا. okay امشي، خذ ال boost. الله ياخذ راسه، لا تكفى ما ياخذ ال boost، لا انا اسف يا خوي ما هي موجودة ابدا. انا ايش فيني اترك ال W؟ اي اوي والله السيف. الله يفشلني قسم بالله يا لعبي، سوح ألف السوحان. تكفى روح، تكفى روح. لا لا وش هذه، وش هذه؟ لا والله سيفها. انا انسى ان يا اخي قاعد اضغط space ليش؟ ابغى اشوف مكان ال boost. nice خوي، والله العظيم لو تكمل 1-0 على كذا اكون شاكر لك صراحة. اللهم صل على النبي. وش لا صديت انا؟ وش لا صديتها؟ يا ساتر والله منوبه. ألف ألف شباب يا ساتر. رح رح رح، ما في boost. تكفى يا خوي، لا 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 يا خوي، لا يا خوي. والله خوي نكمل شوية يعني بس okay. انا مالي دخل في هذه صراحة، مالي دخل في هذه، سيفت كثير بس خوينا نكبنا هنا. يا الله يعين. مشي مشي عادي. boost. لا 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 لا. يا ساتر ايش قاعد يصير؟ والله العظيم حتى ما اعرف اتوازن يا شباب. ايش فيه؟ okay هذا ايش فيه شاده مرة. الو شرطه. انا متوقع اصلا نخسر صراحة. ما عليه يا اخوان، بلا في شكلك يا اخوي الاستهبال ذا. روح. والله ما حسيت انه في احد هنا صراحة، بس okay. والله احس ان نقدر نعادلهم، ما ادري ليش احس يعني، احس او شيء. يا ساتر يا ساتر. أوه. الو وش ذا؟ طعم اللعبة دايخ يا شباب. والله علي هو طقه صح. يو يا فيك يو. فيك يا ليل؟ ايش قاعد اقول انا بعد؟ تكفى تكفى. ما في فايده. اعطاهم الكورة. اوه والله في تقدم يا شباب، بدينا نعرف نوزن شوي يعني، مو بمرة. شباب 3-1 كويسة والله. شوف score ي يعني، اوه division down، 4 save ات و score الاول ولا سجلت ولا هدف. الله صراحة يعني المفروض اني نجم المباراة يعني. معطيني هذا الجنبل هذا اللي جاب هدفين، هدف خوينا مأفك ونكبني في ال kick off، وهدف هذا هدفه كويس okay، بس الهدفات خلاص cancel. ابو النصيحة يا شيخ، دخل نصيحة كوب هذا ولا ال ping. اوي report server بسرعة، ناقصين انه شلون يطيرون يا اخي بال mouse keyboard، والله انه صعب والله. okay خوينا مفك، الله ياخذ بلف شكلك يا شيخ. والله عليك خوي، والله انك صدمتني بس okay حلو. طلعوا كلهم والله. هلا اطلع معكم والله، ما العب ونلعب مع ذا شباب، معي عرب ايوب ادم كفو والله، ان شاء الله يضبطوني. حلو يا ال ping ات 22 كلهم. الو اوه نسينا شباب، نسينا معليش والله نسينا شلون استخدمها. R okay تكفى هدف، والله بغى يضيعها. كفو ادم، nice shot nice shot، بطل يا ادم والله، يلقم لقمة يا ساتر. nice nice shot. الو لا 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 والله يا ساتر الهدف، يا ساتر الهدف. شو ما استخدمتها انا والله، على بالي استخدمت ال box، الحمد لله اني ما استخدمتها. اجل اللي كان بيطير كورة برا ال map، الحمد لله. nice nice nice. الله الله الله. okay ضياع. يوس الو حرام. لا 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 والله حرام، اقسم بالله حرام. ما صدقت على الله اطير لو مرة بال mouse keyboard يا شيخ. الو ضيعت ال boost انا والله، قارني يا شيخ. لا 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 nice save ي انا عاد shot، انا ضيعت صدعت. الو ايش صار؟ والله يا ساتر يا ساتر. الو لا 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 تكفى، لا لا. ان شاء الله هدف. وين الكورة؟ والله اني ضيعتها. الو جربي ذا. nice nice يا ايوب، الله اسطورة يا ايوب. ايوب وادم يمين بالله اساطير. عطاه ركلة وذا قاعد يسحب الكورة. nice nice والله nice. ادري اللعب لعب منوب بالنسبة لكم يعني، ما تعودتوا ان لعبت champion وزي كذا، بس شوفوا لعبي ها، ما اعرف العب قسم. ما اعرف العب بال شو اسمه بال mouse keyboard، فعشان كذا دخلت هذه الاشياء. لو دخلت comp كل شوي الله يعيني يا الجلد اللي بانجلد فيه. السيارة ليش مو قاعد تمشي؟ ايوب تكفى او ادم اللي هو ضياع. لا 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 اشو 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 اشو. اتوقع اني بجيب هدف الحين، اتوقع. ايوه طق طق الكورة تكفى، طقها طقها، تعال. لا لا هاي خوي nice يا اخي، المفروض assist والله، والله المفروض assist يعني. انا ساحب ايش فيني قلبت. تكفى يا خوي ادم، يا ادم ادم، الله يا save، الله يا save. العب العب. لا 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 يا بعوص. الو لا okay. يا ساتر ايش قاعد يصير؟ والله بتفرج، انا بتفرج شوي. يا اعطيتها ركلة ولا كان راح المرمى. nice والله nice يا ساتر. شو ال timing بس. هوب لا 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 والله اني ابغى امشي من هنا. تكفى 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 شوت. صدى راسي من كثر الصراخ. يا عيني يا ادم يا ساتر. الله يا الزرفه، حلو حلو. شوف وش جاني سبحان الله، تو يجيني هذا الشيء والله العظيم. في تقدم يا شباب، انا ما اسوي ذا الطيران بالهذا، بس شوفوا شوفوا يعني. okay لمست الارض بس خلاص اشغلتهم يا شيخ. والله nice game، والله nice game. انا ودي اني حاط كاميرا هنا اوريكم اللعب بال mouse keyboard، لكن الوضع حوسه تحت اقسم بالله ما اقدر اصور لكم، ما اقدر. ودي اصور لكم بس ما اقدر ابدا. okay space يا شباب ما له دخل، ها space ما له دخل، space ما له دخل. لا تضغط space، لا تضغط space، اني بضغط بعد شوي. اللي فحط ما ادري صراحة، قاعد نمشي بالريوس. ايوه يا خوي يقطع من اللعب الخايس. لا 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 برا اشوف. لا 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 لا، عارضه بعد. الو، ما ترفسنيش. والله لعبي noob مرة مرة مرة، لدرجة اني اكره اذا شفت مقطع كذا انا العب فيه بذا اللعب. لا يا خوي، thanks. زارف الهدف من جوا الهدف. يا ساتر الشوت، والله العظيم اسطورية. لا لا يا خوي ما تزرف، هذه هدف باذن الله، هدف. nice يا عيني انا، والله العظيم هدف جميل صراحة، صراحة هدف جميل من ال mouse ال keyboard، هدف جميل جدا. والله عليه الطيران، القم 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 يا شيخ. والله nice طيران، والله nice. في تقدم، في تقدم. skip guys please. طلع. وش وضع هذا الخوي؟ يغبن يا شباب. nice. يو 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 يو، تطور ولا مو بتطور؟ والله تطور. انا اسف يعني، اسف على المنوبه الزايدة، بس هذا لعبي، هذا لعبي بال mouse keyboard يا شباب. اليد على جنب حاطه، والله العظيم ما شغلت اليد. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. باذن الله المقطع الجاي اذا تبون نلعب 007 هذه السيارة ال sport، وباذن الله بنوع Rocket League، احاول العب مابات زي كذا، غير مابات متابعين، نلعب مابات workshop واشياء حلوة. كان عندي لا تنسون دعمكم بال like والاشتراك وفعل زر التنبيهات، وكود ال item shop VSL، كود نمشي VSL يعني، فهذه فيها تايتانيوم وايد حركات شباب، كود VSL يعني اذا تبغى تدعمني. يعطيكم العافية، وانا راكم على خير، في امان الله، سلام. شغلتينا انت، شغلتينا شغلتينا.